عليكم متابعينا الاوفياء، مرحبا بكم في محلات جلال الديكور. امي الحبيبة الغالية، خالتي العزيزة، خالتي مدام، جدتي الحنونه، عمتي الانيقه. فيديو تاع اليوم راح يكون فيديو في عالم المفروشات، عالم كبير وواسع في اشياء جد انيقه ورائعة. يا خالتي العزيزة الرائعة، نبداو على بركة الله. نشوفوا هذا المنظر تاع الزرابي تاع ال solde. عودنا وفرنا لكم الوان جميلة ورائعة متعددة الاشكال. ها والله يبارك ما شاء الله. كاين موديلات يديروا 400 وكاين تاع 500 وكاين تاع 600 والحجم الكبير يدير مليون. كما راكم تشوفوا هذو هما تاع 500، يعني فيهم les couleurs ملاح ربي يبارك. هذو كامل 400، عفوا ها كامل 400، هذو تاع 500 هكذا، هذو كامل 500، وهذو اللي منا يديروا 600. ها مليك عندك الكبار كيما هكا يديروا مليون وفيهم les couleurs. هكا تجي هنا تخيري خالتي. هذو فيهم تاع يعني صالوات متر على 3، يعني هو الصغار هم كاينين. وعندك الموديل تاع ال solde تاع 490,000 و 390,000. هاهم لك 390 و 490. زيادة إلى ذلك هذا ال tapis المدور راه متوفر في les couleurs، جميع الألوان متوفرة، يعني ال couleur اللي حبيتي راه متوفر. ها والله يبارك ما شاء الله، غير قلبي برك. هاهم ليك les couleurs كاين بزاف خلاص خالتي العزيزة. هذا بالنسبة لل tapis المدور، هاوليك الله يبارك ما شاء الله. prix تاعو solde هذا 300,000. هذا بالنسبة لل tapis المدور. نروحوا دركا نشوفوا حاجة واحدة أخرى بالنسبة للزرابي ثاني. كما راكم تشوفوهم les couleurs و les motifs اخرين، يعني كاين des modèles الاسعار تختلف. هذيك كاين موديلات يديروا 950، كاين تاع حاجة مليحة كيما هذه في الخشينه ازمير في ال qualité المليحه خلاص دير 2 مليون 450، عندنا تاع 1350، يعني les modèles كاين تاع 1100، 900، 1400، كل وحده والسعر تاعها. بالاضافة هذو اللي يجيو معاهم زوج طابيات. عندنا موديل تاع solde كيما هذا هاو يدير 450,000، زربيه معها زوج طابيات، هذه ب 450,000. وعندنا موديل كيما هذه هاي ليك السعر تاعها 850. هاي ليك زربيه الله يبارك ما شاء الله، هام les couleurs اللي فيها. بالاضافة الى les modèles الاخرين كيما هذو تاع ال caniche، هاي ليك 1500 زوج طابيات ومعهم زربيه. كاين موديل ثاني هذا 1150 الف، الله يبارك ما شاء الله. يعني انوي يجيك الشينوي الزربيه اللي بغيتي خالتي العزيزة موجودة. مادام جاوك الضياف وحرتي فيهم كيفاش تفرشي لهم التفريشه في محلات جلال الديكور. الاسعار في متناول الجميع باذن الله، كاين من ارخص سعر الى اغلى سعر، كل واحد ومقدوره. على كل حال الزرابي متنوعة، هاي ربي يبارك ما شاء الله كما كنتوا شفتوا معايا، يعني الله يبارك ما عندك ما تشوفي. بالاضافة الى الجهة هذه ثاني معبيه زرابه، ها هذو في ال tapis fin الاسعار كاين تاع 1100، كاين تاع 900، كاين 1250. نزيد نديكم تشوفوا تاع المتر. ها روحوا معايا يا امي الحبيبة، الدار داركم، راكم نورتوا لنا الحانوت، انتم هما كما نقولوا الاعزاء المتابعات الوفيات اللي هي امهاتي الغاليات، انتم هم النساء تاعي ربي يبارك. شوفي يا امي العزيزة، عندك تاع المتر، عندك هكذا، عندك هكذا، عندك simple اللي يحب ال simple، عندك كيما هذوك tapis fin، عندك في الخشينه، عندك كيما هذو، عندك هذه 650 في المتر تاعها، وعندك هام les couleurs تاعها. دوك نروحو نشوفو مع بعضنا. هام ليك فيها الزرقاء، فيها هذه المخطه، فيها هذه منا، فيها هذه هكذا. هذه ثاني نعطيكم السعر تاعهم. هذو اللي كنا شفناهم بكل 650 في المتر. ال surfilage حنا نخدموه، انتي قيسي قداه بغيتي حنا نخدموك ال surfilage. عندك ال simple هذو اللي راكي تشوفي فيه tapis simple، هذا المتر تاعو 200,000. هاوليك في les couleurs الله يبارك ما شاء الله. بالاضافة الى هذو هاهم ديك les modèles، هذا السعر تاعهم 350,000. هذه كان هذيك ال gris، هذو 350. وعندك الموديل هذا يدير 300 ال simple تاعهم هذا ولا ال gris. وعندك الموديلات تاع tapis fin اللي يجي رقيق، هذا السعر تاعو 250 في المتر. هذا بالنسبة للزربيه تاع ال métrage. نروحوا درك الاناقة اخرى وفرناها في محلاتنا واللي هو ال rideau. ريدوات يعني ما شاء الله ب les couleurs، هاي كما راكي تشوفي امي الله يبارك ما شاء الله، الوان جميلة رائعة، فيهم بزاف les modèles و les couleurs. دوك نشوفوا مع بعضنا، نهبط لكم بالحاجة وتشوفوا كما راكم تشوفوا. نهبطوا لكم هذا، هاوليك شوفي ال couleur هذا خالتي الله يبارك ما شاء الله. هذا فيه deux panneaux الله يبارك، يعني les couleurs كامل حلوين في ال qualité الخشينه والمليحه والمتقونه الله يبارك ما شاء الله. كي تجي هنا كي تهزيها خالتي تعرفي ال qualité تاعو باللي من الجودة العالية. ها ربي يبارك ما شاء الله، يجي فيه deux panneaux. هذا يا امي الحبيبة الغالية بسعر 230. les couleurs كيما راكي تشوفي يا امي العزيزة، هام ليك جميع الالوان متوفرة. ها ابداي من ال Z، ها ربي يبارك ما شاء الله. بالاضافة الى الموديلات هذو يديروا 240,000. هام ليك، ها ليك تاع 240,000 فيها les couleurs ثاني. عندنا موديلات كيما هادو يديروا 195,000. عندنا تاع القطيفه، تاع القطيفه عاودنا وفرنا les couleurs بكل، عاودنا وفرناهم. هام ليك ربي يبارك ما شاء الله، جميع الالوان متوفرة وب les motifs، فيهم les motifs يتبدلوا، كل وحده واش تحتاج، كل وحده واش تبغي. السعر تاعو يدير 200,000. بالاضافة الى الموديلات هذه، ها كيفاش تجي. عندك الموديلات هذه حب هذو ها متوفرين، ها فيهم بزاف des couleurs. كاين تاع 120، كاين تاع 190، كاين تاع 185. هذو كامل 120 الف، ها كامل 120 الف. كاين تاع 280 الف كيما هكذا. كاين الموديلات هذو هكذا، هاوليك هذا يدير 350 خطاكش 3 panneaux 350. فيه les couleurs، فيه الازرق، الاخضر، ال grenat، كاين ال marron، كاين ال rose، كاين ال jaune، كاين الباج. هام les couleurs 350 3 panneaux. عندنا الموديل هذا، هذا فرد panneau كبير، هذا فرد panneau كبير، السعر تاعو 330. عندنا تاع الاطفال، هاوليك كاين تاع الولاد سبونج بوب، وكاين هذا فله الاقزام السبعه، 180 الف، هذه تاع الاطفال. عندك هذا 125 الف، هاو كيفاش ندير 125. فيه هنايا هاو كيفاش مخدوم منا، 125. عندك الموديل هذا ثاني جبناه جديد، هاوليك هذا الحاجة المليحه فيه في الطول تاعو، فيه 3 مترات على مترتين وعشرين، يعني الله يبارك ما شاء الله، rideau مليح بزاف خلاص. هذا عجبني، جبناه جديد، فيه les couleurs، فيه الباج كا وفيه هذا الابيض وفيه ال gris. السعر تاعو 155 والحجم تاعو كبير، يعني الله يبارك ما شاء الله. بالاضافة الى الموديل هذو تاع 210,000، هكذا هكذا هكذا، فيهم les couleurs. امي الحبيبة الغاليه، كيما شتي معايا الريدوات بالتقريب هذو هما اللي شفناهم. دركا نزيدو نروحو ننتقلوا لمكان اخر. نزيد نذكرك امي باه المخاخيد هذه المتوفرة هامليك، فيهم تاع 75، يعني couvre مطرح ومعه زوج مخاد. كان تاع 75، كان تاع 85، كان تاع 110، كان حتى 220 و 250، يعني الله يبارك ما شاء الله. نزيدو نروحو نمشيو حبه حبه. couvre مطرح، اللي يحتاج couvre مطرح يعني simple، جداتي الحانونات هاو متوفر. عندك هذا هاو يدير 75,000، هذا فيه زوج. عندك هذا يدير 45,000 تاع بلاصة واحدة. عندك هذا السعر تاعو 35,000 تاع بلاصة واحدة. وعندك الموديلات هذو اللي منا ب35 تاع بلاصة واحده، و les couleurs كيما بغيتي خالتي العزيزه. نزيدو ننتقلوا نشوفوا المخاخيد ثاني، هذو كان تاع 65، 75، 95. ندورو منا، نجيو منا حبه حبه ونشوفوا الاشياء. ال bâche اللي سقساتني على ال bâche هاو متوفر. عندك يجي فيه مترتين على متر وخمسين، هاو السعر تاعو 95,000. عندك تاع 80,000، يعني حساب القياس تدي الحجم. نرجعوا منا نلقاو ال tapis soldat ومازال متوفر تاع 85,000، هاوليك فيه les couleurs الله يبارك ما شاء الله. بالاضافة الى ال tapis تاع ال sol ثاني تاع الدوش 75,000 متوفر. هذو زرابي tapis fin ثاني متوفره. نزيدو نشوفو tapis تاع الكوزينه، هاوليك 3 pièces، كاين تاع 185,000، وكاين موديل يدير 200,000، وكاين تاع 220,000. هذا بالنسبة تاع الكوزينه. هاوليك tapis هذا، ها المخاخيد ثاني كاينه 75، 85، 55. هاوليك 3 pièces، هذا تاع 200,000. هاوليك 3 pièces وفيه les couleurs، les couleurs بزاف خلاص. ها كي تجي هنا خالتي تخيري. زيد نش نعطيكم حاجه، tapis couloir. tapis couloir اش عندنا؟ عندنا الموديلات هذو هكذا، وعندنا تاع ال métrage، وعندنا اللي يجي مقصوص خالص في ال tapis fin. دوك نروحو نشوفوهم. عندنا هذو تاع مترتين يدير 200، 3 مترات 300، تاع 4 مترات 400، و5 مترات 500. هذا بالنسبة اللي فيه موتيفات كيما هذو. ها حساب ال métrage تدينا مترتين 200، 3 مترات 300، و400 و500. عندك هذا الاناقة اللي قدامنا، tapis ovale 3 pièces، حاجة الله يبارك ما شاء الله. هاي لك وفيها les couleurs ما شاء الله، خيري واختاري اختي العروس، لك حرية الاختيار. السعر تاعو 180 في 3 pièces وفيه les couleurs بزاف. نزيدو ننتقلوا لمكان اخر. عندنا ثاني في ال carré، اللي يحب carré هاوليك كيف كيف السعر كيف كيف. نزيدو نشوفو tapis couloir اللي قلنا عليه، هذا ها مقصوص خالص، كاين تاع 3 مترات 480، كاين اللي يجي فيه مثله 5 مترات بسعر 640 ألف. هذا المتر تاعو 160 ألف، اللي يحتاج بالمتر يدير 160 ألف المتر تاعو. هاهم ليك، يعني الله يبارك les couleurs كامل حلوين. عندنا ثاني اللي واجدين كيما هذو هكذا، هاهم ليك هكذا، اللي يحتاج tapis couloir ذوك كامل. هذا المتر تاعو 180 ألف، وطلع الحساب، بغيتي متر، بغيتي زوج، بغيتي ثلاثة، لك حرية الاختيار خالتي العزيزة. نزيد نديكم المكان آخر به أشياء أخرى. في مثال نزيد نروح نشوفوا هذه الأناقة اللي قدامنا. الأناقة هذه وش هي؟ هذه couvre يعني drap و housse ومخدة. اللي يحتاج ثاني راه متوفر ب les couleurs الله يبارك ما شاء الله. حساب كيما في مثال الأطفال، نجيو الأطفال عندنا هذا 3 pièces، drap و housse ومخدة. هذا يا امي الحبيبة السعر تاعو يدير 125,000، وفيه les couleurs كي تبغي. هذا كاين simple، كاين تاع 120، كاين تاع 150، كاين تاع 220، كاين تاع 95، داك حرية الاختيار. هذا بالنسبة لما يخص ال couvre وعوس والمخده. نزيدو نروحو نشوفو اناقة اخرى ربما تساعدنا. على كل حال هاوليك tapis ثاني، هذا يتباع بالمتر، tapis couloir. عندك هذا وعندك هذا وعندك هذا وعندك هذا وعندك هذا. هذا المتر تاعهم 180,000، 180,000 المتر تاعهم، خيري واختاري. بالإضافة إلى الموديل هذا، هذا يدير 100,000 المتر تاعو. كاين هذا هكذا، شوفوا دقيقة خالتي العزيزة، ها يجي كيما هذا هكذا، وعندك هذا، هذا ب100,000 المتر تاعهم، وعندك هذا. أنا غلطت في الأسعار، دوك نعاود نصلح لكم. هذا ب100,000، عندك هذا وهذا بسعر 170,000، هذا المتر تاعهم 170,000. عندك هذا إزمير، حاجة مليحة في ال qualité المليحة، هذا وهذا السعر تاعو 220,000. اللي يحتاج تاع الدوش ولا يطرف فيه، يحط يقطر فيه لماعن، هاوليك هذا بسعر 55,000 المتر. هذا تحبي ديريه في الدوش ولا تقطري عليه لماعن. أمي الحبيبة الغالية، وصلنا نهاية الفيديو. ما عليا نقول لكم شكرا على حسن المتابعة، وباذن الله غدا عندنا زربيه solde والوان جميلة ورائعه. نزيد نخص لكم فيديو باذن الله جديد باش نشارككم الجديد. مالا امي الحبيبه، نقول لك بارك الله فيك على حسن المتابعه، انتظروني بجديد اخر. دمتم في رعاية الله وحفظه.